شوفي يا اختي الراجل هل نسي يقول لي صباح الخير؟ هو انت بتنسى حاجة ابدا؟ ايوه، ما انا عرفت انك الوحيد بين اخواتك اللي ورث كل طباع الست والدتك، ما فوتش حاجة منها ابدا. امي ايوه، افرض ان انا نسيت امبارح اغسل لك هدومك، يبقى معناه انك انت تعاقبني تاني يوم على طول؟ طبعا عندك اجازة النهاردة، قدامك يوم بطوله تقضيه كله تعاقبني فيه، تتجاهلني زي عوايدك، وتيجي اليوم اللي بعده تتجاهل الاولاد ولا تعبرهم، ويمكن يجي رابع يوم ما ترجعش البيت، مش كده؟ انا عارفه انت بتروح فين لما تزعل، انا عارفه وانت عارف. الله، سناء سناء ده ايه؟ سناء عارفه يا اخويا انك انت بتتعمد تزعلها علشان تروح لها. اروح لمين بس؟ انت عارف هي مين؟ تحب اوصفها لك؟ لسه جميله وطويله وسمرة وشعرها ذهبي وعينيها زرق. ايوه، محدش عذبها وعمى عينيها وخلاها لبست نضاره نظر زي ما خلفتش، ما ولدتهاش داي، ما عرفتش النوم في المستشفيات. كده اهو صحيتي الاولاد. اهلا حمدي، تعالى تعالى. الله الله الله، ايه يا جماعه مالكم؟ يا ستي لازم تعيطي قدام الراجل؟ وهو غريب يعني؟ ايوه عيط قدامه وهفضل عيط طول النهار كمان. الله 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 الله، ايه بس الحكايه؟ الله يا سيدي الحكايه بسيطه خالص. حكايه ايه اللي هتحكيها؟ جيت في يوم بالليل ولقيتني نايمه؟ نفسي الاقيكي نايمه. ما لقيتش بشنتك مطرحها، اتكلم، هتقول ايه؟ طبعا مكسوف. وامبارح جيت لقيت اكل. يا صلاح يا صلاح، ولا وقته، طول بالك شويه. اطول بالي على ايه بس؟ ده انا جيت امبارح بالليل لقيت الترابيزه مليانه تراب، نفسي نسدد، نمت من غير عشاء وما هنش عليا صحيها. قلت في نفسي دي مسكينه، الثلاث عيال مغلبينها طول النهار وهي من غير شغاله كده، ولا لا بذمتك؟ برضه واجب عليك، دي الست بتاعتك يا ما لقيتش صلاح. غير الكلام ده تقوله علشان نمت تعبانه؟ عاوز تفهمه ان انا غلطانه؟ طب بذمتك كده على الصبح، انا مش دايما اقول لك خليني اساعدك، اغسل معاكي الصحون، اغسل معاكي هدوم العيال،